الاسعار نار ومش عارفه تجيبي مستلزمات البيبي. لو انت مامي جديده ولسه بتشتري مستلزمات البيبي ومتفاجئه من الاسعار، عندي ليكي الحل واللي انا شخصيا جربته. تصالحي مع فكره المستعمل، ومش كل حاجه لازم نجيبها جديده، وهتلاقي نفسك جايبه حاجات للبيبي جميله جدا وممكن تبقى براند بنص الثمن او يمكن اقل. بس اكيد طبعا كلنا عارفين مش كل حاجه ينفع تتجاب مستعمله للبيبي. انا هكلمك على اللي ينفع نجيبه مستعمل. خدي عندك يا ستي. رقم 1 الكار سيت أو كرسي العربية بكل مراحله. رقم 2 السترولر أو عربية البيبي بكل مراحلها. رقم 3 الباونسر أو الكرسي اللي بيقعد عليه البيبي في البيت والمشاية. رقم 4 سرير البيبي ينفع نجيبه مستعمل بس هنغير المرتبة. رقم 5 شيالة البيبي. رقم 6 البيبي نست. رقم 7 المرجيحة والزحليقة أو السلايد والسوينج. رقم 8 هدوم وجزم تكون جديدة بالتيكت بتاعها، جت هدية للأم أو مقاسها ما ظبطش وما لحقتش تلبسها للبيبي. ده اللي ينفع يتجاب مستعمل. طب إيه اللي ما ينفعش يتجاب مستعمل؟ أي حاجة ليها علاقة بالأكل أو الاستخدام الشخصي، إلا في حالة واحدة، لو مقفولة بالكرتونة بتاعتها ولم تستخدم. وما تخافيش وما تحسيش ان انتي محرجة ولا حاجة، كله دلوقتي بيعمل كده. وهتلاقي حسابات كتير على انستجرام وفيسبوك بتعرض حاجات البيبي المستعملة، وعشان يبقى الموضوع شيك شوية لازم نسميه كلمة بالانجلش كده، انتي فاهمة طبعا. وهتلاقي حسابات الحاجات المستعملة دايما موجود فيها كلمة pre-loved or pre-owned. شاركوني واكتبوا لي في الكومنتس، هل يا ترى ليكوا تجربة مع الحاجات المستعملة بتاعة البيبي سواء كانت بيع او شراء؟ وانا عارفة انكم ما تتوصوش، بس ما تنسوش الفولو واللايك والشير والحاجات اللي انتوا عارفينها.